الالف. وجن جابجن على زينة، بس قل لي. نادين الطائي طلعت بالبث المباشر فرحانة بسبب اعتبار زينة العبيدي محتوى هابط، وقالت افترت الدنيا وتحقق مرادي، لأن قبلها زينة هم فرحت من اعتبروا نادين محتوى هابط، وطبعا علقت بيناتهم، وهاي تفاصيل الفيديو. انطاني الامام العباس مرادي، انطاني الامام العباس مرادي. اي بعد ما مكملة طبخ. انطاني الامام العباس مرادي، انطاني الامام العباس مرادي، بعدني ما مكملة طبخ. اللهم صل على محمد وال محمد، اللهم صل على محمد وال محمد. ايش قد قلبي نظيف بالقصة. هنا يعطيها، هنا الله يعطيها. حتى حلقك الخايس الجايف بعد ما يقعد يعير. هي اللهم صل على محمد وال محمد، اللهم صل. وبعد كبيرة، بعد كبيرة مفاجاة الموسم. روحوا شوفوا الاخبار على الشرقية، روحوا شوفوا الاخبار على الشرقية. يا امام العباس بعد ما مكملة طبخك، بعد ما موزعته. والله صار كم ساعة تعدن والصفن، والبارحه تسجد وهاي تحكي ما عبرت الالف. وجن جابجن على زينة، بس قل لي شو يعني لك بابا اسطر شهادات بطولك، بطولك. لو مو تروحين تتنايحين بالبصرة على مده يروحون يحطون صور ويسوون اشاعات كذابيه، لو تمشين وفاتحه رجلك للرايح للجاي سبيل، والله والله هاي ما تقدري لها. يا حقق لي مرادي، ولك لو ناظره على رجال احسن ما يحطك بالكروز ومتراحن عليك ومسجلين صوته. ارد افتهم هذا علاوي باكر، هذا علاوي، علاوي شنو يقول؟ ولو هو علاوي خطيه بيته واحد، شو يلحق علاوي؟ شو يلحق علاوي؟